Yeah. Cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life. السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من بلاي ليست الغوريثم. هاد الحلقة غادي نشوفو فيها لو سانتاكس سويفون كا او لانستركسيون التيرناتيف سويفون كا. هاد لانستركسيون شنو كتقول؟ ماشي نشوفو لو سانتاكس ديال l'instruction selon cas, une structure alternative qui permet de remplacer l'instruction si que peuvent devenir complexes et donc difficiles à gérer. Oui. Le syntaxe suivant cas. Qu'est-ce que suivant cas? Le variable a changé. Faire. Dire faire. Le cas. Monsieur le cas. Le cas. Le cas de valeur 1 وكدير موراها انستركسيون. حنا غادي نديرو فيها حنا مثلا تمرين. اشنو قالك؟ écrit un algorithme qui affiche le jour de semaine. شنو قالك؟ مثلا هاد ليشيليزاتور طابا ليا 1 غادي écrit un afficher ليه lundi, tape 2 mercredi, tape 3 jeudi, etc. jusqu'à 7. كنديرو suivant cas, variable à changer, faire. مثلا نديرو هكا نديكلاري واحد الفاريابل باش نفوق شويه الخط. شنو نقول variable quoi, variable نسموه jour entier. Début. شنو تقول لي؟ écrire. Saisir un nombre. Saisir un nombre. lire. lire شنو؟ غادي نديرو هذا غيولي معروف على مستوى لا غام. يعني نديرو lire ونكتبو لو نون دو فاريابل. lire gr. شنو عندنا؟ لير جي ار نديروه لنا جي ار، حيت جي ار هي اللي غادا تبقى تبدل. جور ها هو جي ار. لو كا فالور 1. لو كا فالور 1 هادي كتبقى بحال ما هكا. لو كا فالور 1. لو كا زعما جور خدات 1. الا خدات هاد لا فاريابل 1 انستركسيون شنو نافيشي؟ écrire lundi. كا فالور 2. الا خدات لينا ديك جور الا طابا مثلا هو ليتيليزاتور طابا 2. الا ليتيليزاتور طابا 2 شنو؟ écrire mardi. Car valeur 3. Et là l'utilisateur tape 3. شنو غادي نديرو؟ écrire mercredi الى اخره. شبقى غادا فاش غتوصل لسات كافالو سات كدير هاد سينونكا زعما الا ما دخل ليا لا 1 لا 2 لا 3 لا 4 لا 5 لا 6 لا 7 هادوك لي فالور اللي درت غتقول ليه سيدي انستركسيون ان écrire valeur introuvable. مثلا على حساب اشنو بغيتي انت صافي. وكنديرو فان سويفونت سيتو نعاودوها déclarer variable كتقول لي سيزي لينا داك الفاريابل لير لو فاريابل
كتجي سويفون كا جي ار لو فاريابل اللي غادي يسيزي لا غتبقى تمثل فير كا فالور 1 écrire lundi كا فالور 2 écrire mardi كا فالور 3 écrire mercredi etc jusqu'à 7 سينون كا الا مخدا لنا تا فاريابل من هادو المخدا لا 1 لا 2 لا 3 لا 4 لا 5 لا 6 لا 7 écrire valeur introuvable. Panda. I got broads in Atlanta, just took the lean in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the band, legacies.